كيف شباب؟ رواق؟ شو الاخبار؟ الحمد لله. عم نطلب اكل، شو بنطلب لك؟ صحن طاووق وواحدة بيبسي. لكن صار عندنا 3 طاووق 3 بيبسي. مزبوط. okay. 3، نحن 4، مين صايم؟ انا مش صايم، ماكل بالبيت. ايه خيي كريم، كيف هالجامعة معك؟ منيحة منيحة. هي البطاطا تسلوا فيها الطاووق على النار. يسلموا. كول كول يا حمار كول، استحليتك شي نهار تطلب معنا، الله يقطع عمرك. كريم خيي بدك شي؟ لا لا. صحتين جمال، صحتين حبيبي، مطرح ما يسري يمري. بتحب ساعدك بشي؟ bonjour. bonjour. البوردو، يا الله شو دارج هاي الصيفية، كتير بيروح عليك. بشرفك تقيسها؟ okay. هيدي بتطلع perfect عليك، ليك التقليم فاتح ولون عيونك فاتح، بتلبق لبشرتك. قرب شوف، قرب وجهك، شو رأيك تقيسها؟ بتطلع لبستك لبس. كل شيء، ابو الالوان، ابو الكنزات، ابو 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 الكنزات، ابو ابو المحلات، قومي لبرا يا عمي، قومي خلصينا. يا مسيو افتح يا عمي، شو بك؟ مسيو بك شي؟ فيك تاكلي خرا وتخلينا نعرف انها كنزات بنت الخرا. يا ولا؟ sorry، عن جد sorry. okay sorry sorry. مسيو بك شي؟